هادي واحد خفه زربان. الاغلبية فيكم شافوا هاد التصاور هادو ديال المنتخب، غادي يجيو عند الميريكان. مرحبا بكم. اللي خياط غادي يضرب على اللباس، غادي يبدا يشوف ليه. اللي عنده مع السيكان غادي يضرب على السيكان. اللي عنده مع الصباط غادي يشوف الصباط اللي هو انا. هذاك الصباط سميتو double monk strap Goodyear welt. Goodyear welt تعني ان واحد الجلدة دايرة مخيطه مع الصباط دايرة به، ونفس هذيك الجلدة مخيطه مع السميله. alors واحد الخياطة اللي ديال لاصقه مع الصباط ما تتبان، والخياطه اللي لاصقه مع السميله تتبان. الغالبية ديالو كيكون صباط بالعلم. الطريقة هذه معروفة في Oxford shoes في الانجليز، ومعروفة هنا في امريكان مع واحد ال brand سميتها Allen Edmonds. هنايا في امريكان كيقول لك الا بغيتي تخلي شي صباط للورثة خصك تشري صباط ديال Allen Edmonds. ونفس الهضرة غادي نقولوها، الا بغيتي تخلي صباط للورثة شري صباط ديال Benson shoes، حيت هاد الصباط.